كنت متوترة كتير لأنه كان إنه حديث، أنا عارفة هاي المقابلات لما بعملها مع ليلى بيكون الحديث هيك شوية حساس أو شوية فيه مشاعر، وهي ما بعرف كيف هيك بتاخد الواحد بالحكي. وحرفيا أنا لما بحكي يعني أنا حكاية، فبحاول قدر الإمكان إنه ما أغلط بالكلام أو ما أحكي شيء خارج عن الإشي اللي أنا بدي أحكيه، وبنفس الوقت ما أكون مثلا بدي أحكي شيء ما دخله بالحوار. عرفتوا كيف؟ عشان هيك أنا كنت بس متوترة. حسيت اليوم حابة أحكي هيك، أنا قاعدة أنا وأمي، طلعت من عندي الجارة، حسيت حابة أحكي، فعم أطلع على الكومنتات تبعتكم وأحاول إنه أجاوبكم على أسئلة. بالنسبة لغرفة البنت ال baby، أنا صراحة لهلأ عم أستنى أروح على إيكيا علشان بدي أعمل الغرفة بطريقة براسي، بس خايفة أغلط يعني زي ما غلطت بالخزانة. oh my God، اونلاين مو اونلاين، فعشان هيك لازم اروح واعمل المقاسات واطلع شو الاشياء اللي بدي اياها. في اشي براسي يا الله، والله يا رب، يعني لو هذا الشيء يا اما اللي براسي هو بيطلع بيطلع لحاله هيك، يا اما انا. ففي وحده مصممه ديكور ببعث لها صورة ال baby، غرفة ال baby، وهي بتحاول انها تصمم لي شيء مناسب، عشان هيك عم استنى بهذه الفترة. بالنسبة للخزانة اللي بغرفة إيلان، oh my God، صحيح ما حد بده ياخذها. عملت لهم شكوى. وقال لي انه على اساس انه ارفق الصور، انه اذا هي يعني نفس، والله ما هي نفس اللون، وانا اللون اللي شايفاه على ال application كان هيك، واللون اللي وصلني قريب من هيك، يعني جاي بيج على زهري. انو زهري على خضار يما. هيك اشي. شو اللي زهرها؟ فبعثت لهم الصور، قلت لهم انه اللون مش نفس اللون، و by the way يعني هاي ممكن تكون مخزن، يعني ممكن نحطها برا، يمكن نحطها قبال هذا المطبخ ونحط فيها الاشياء اللي بتلزمنا، بس نحطها برا عشان فيش عندنا مخزن. والله العظيم ما في إلها مكان. بدكيش ترجعيها؟ اذا ما رضيوا يرجعوها. هلا اليوم اتصلت فيهم. طب شو حكى لك اخر مرة؟ اليوم اتصلت فيهم، ردوا علي بايميل، قالوا لي احنا تاكدنا من طلبك وطلبك بالضبط زي اللي بالصورة. يعني فانا اتصلت عليهم البسيها يعني. البسيها يعني. امي مش راضية تبين علشان اسنانها يا حرام، بس بعد بكره الموعد. Anyway رجعت اتصلت عليهم قلت لهم مو مشكلتي انه انتم حاطين لون الخزانة على ال application غير اللون اللي انا طلبته، مو مشكلتي انا. كيف بتحكي انه هي نفس الشيء؟ عن جد انا انصدمت، وحياة ربي انصدمت، انصدمت من الحجم، مع اني كنت ماخذ بس طلعت قزعة كثير. عندي هالكراتين عبرين فيهم، الكرتونه طول الباب اكبر اطول منه، واحد بركب يما شو هذا انسخطت. بقول شو هذا؟ هذه تاعت baby هاي. انا لو كنت موجودة والله كان خليتهم على المطرح ما يكملوها والله العظيم. بس ليش بحكي انا غرفة امي okay ماشي الحال؟ لانه اصلا غرفة امي كثير صغيرة واجت مناسبة للمكان اللي بالضبط يعني مناسب. فهلا يعني هلا بفكر هذا بقول لهم بزيح من هان وبزيح من هان، خوف ما تسكر ال condition فوق. لا طلعتها يا مرة ما شفت روني هذا سخسخت ضحك. صدمة وحياة ربي. بتحطها بأي زاوية بتنحط. بتشليها بتحطها على ايش؟ بتزحيها بإيد وحدة، يلا امشي بترمح. يما منظرها سخسخت ضحك. هلا يعني غرفة غرفة حيتزبطوا وبعدها بفرجها الله، يعني بدي شوية بس عن جد أنا انصدمت وحياة ربي صدمة. كل.